السلام عليكم خوتي. أول تجربة لكاميرا جو برو هيرو ديس بلاك في شوارع الجزائر العاصمة. تابعوا معنا هذا الفيديو واعطونا رأيكم في التعليقات. جيسبر إذا كنت تسمعوا ولا ما كنتش تسمعوا، أنا ما على باليش خوتي حتى ندخل للدار باش نعرف. أنا اللي برا راني نصور أنتيك، ما قولوا لي رأيكم. ما كان ينضل ما كان ينهبط. فوالا سيبو خوتي زهر باش بيها كدا عملنا بلاه. مشيت لهم خوتي، درت لهم دوسلوبهم. السيد غادي يحلف ليه صورني واش بيك يا وليد حمتي. بروميير فوا شفت روحي مشهور يا ماما. انا مشاو ليه هذاك هو الصح. ملي الطفل هذيك يضحك عليا معليش، انا ما باليش علاش خوتي. والله في الجزائر خص تكون ثقافه تاع كي تشوف واحد يصور بكاميرا ويمشي عادي والله لا عادي. اقسم بالله دوك راني نمشي برا الناس يشوفوا فيا انا نمشي لهم. لا ماشي يوتيوبر، انا انسان بسيط واحب البساطه، وهذه هي وهذاك هو. نزيدو نحطو تحت ندير لكم شويه اجواء في الجزائر العاصمه، وانتم قولوا لي رايكم كيفاش وعلاش. تحب تشوف تيك توك؟